ليش أنا صرت عم عد الأيام؟ أصلا ما بقى يهمني، لأنه صارت كلها بتشبه بعضها بعد ما تركت أنا وعمار. وحياة رحمة أبي وراس أمي إني أنا حبيتك عن جد. عن جد؟ معقول مرة ما فيها تخبي شي عن جوزها حتى لو كان سر مأمن عليه؟ شو رأيك باعتبارك مطلقة وما حدا عم يجي يتقدم لك، اجي اطلب ايدك من ابوكي؟ شو رأيك تتجوزيه مشان ما تكسري له خاطره؟ حبيبتي انت. الناس صارت عم تدور على الفرح، ملت من الحزن والقهر بعد الحرب. لك امي راح الغالي للأسف على الرخيص. شايفة حالي أحلى وأهم مرة بالعالم. شكرا لوقتك، أتمنى لك التوفيق. ما بنصحك تفوت معي بحرب، لأنه وحياتك بحرق الأخضر واليابس وبضرب السما فوق راسك وراسهم، عم تفهم؟ نحن الاثنين ما بينفع. الرائد بده ياني يروح معه على الديسكو. معقول في شي بيناتنا؟ شو هالتلميحات؟ أنا هلأ لازم أعرف، لازم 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 لازم, لازم. من هون ليجيك الأولاد بتكون خلصت هالأزمة. ليش بدك تلتقي فيني؟ مشان تقلي إنك تجوزت وصار عندك أولاد. لو قصيتهم بالمقص ما كنت انجرحت. مش متت وانت بتعرف انه ما حدا حيحبني ويدللني مثلك. ليش رحت وتركتني؟ نضال سيها لنانا. كل سنة وانت وردة عمري فواح. هي أول عيد ميلاد بيمضى من 5 سنين ما منكون سوا. بحبك. ايه بحبك. يمكن أنا ما بدي أخلص منها، أنا بعشقها. بس المسكين أنا شو؟ ما أنت عيوني. أنا من أول ما شفتك وأنا معجب فيك. أنا مستعد أمنعك كل عمري إذا بتقولي لي إنك بتحبيني. ايه بحبك وبعشقك. معك قرش بتسوى قرش، ما معك ما بتسوى ولا قرش. حرام خطي. عن أنه حق عم تحكي؟ كنت بتمنى إنه تعيشوا حياة كتير سعيدة. أنت بتعرفي قديش أنا بحبك. إذا بيتغزلوا فيني كل رجال الأرض، شو بيضرك إذا أنا بحبك لك؟ لا لحظة، أنت فهمتي غلط. لك هلا أنتم شو بدكم بهي القصة؟ لك شلون شو دخلني؟ واحد قاعد مع حبيبتي شلون شو دخلني؟ ما حضل حبك. ايه حلو. أنا بنتي ما تلاقي حدا يطلع فيها؟ عن جد عندك الجرأة تطلع بدون مكياج؟ أصلا نحن حلوين بلا make up ومقتنعين. هو عم يهرب مني وأنا عم يهرب منه. مبروك. وإن شاء الله قلتي لهم إنه أمي ضربتني. واللي تذكر كل الناس بالآخر ذكر. زوجك حبيبك يكون أبي اللي خلفني. تتهنى يا عريس. والضحكة وش بنوتة بعمر العيد، بمقعد مدرستها عم بتردد النشيد عن الوليد والشهيد، وعيونها عم تحكي حكاوي عن ولد ضايع بين الحواري.